تحذير أمني عاجل وخطير جدا من وحدة الجرائم الإلكترونية في شركة سايبر وان. لقد زادت في الآونة الأخيرة هجمات خطيرة من عصابات الابتزاز الإلكتروني التي اشتهرت باستخدامها تطبيقات إباحية تستخدم الذكاء الاصطناعي، والتي تقوم بنشر صور إباحية للكثير من الضحايا التي تسرق صورهم عبر منصات التواصل الاجتماعي بشكل عشوائي لاستهدافهم. ولتجنب الوقوع فريسة لهؤلاء المجرمين، سنوضح الآن آلية استخدام هذه التطبيقات من قبل العصابات، وكيف من الممكن أن تقوموا بحماية أنفسكم منها. فبعدما دخلنا للتطبيق الذي يستخدم الذكاء الاصطناعي الإباحي، سيطلب منك صورة واضحة المعالم لوجه الشخص الذي تود تجريده من ملابسه وتحويل صورته لصورة إباحية أو حتى فيديو إباحي. وهنا نضع لكم صورة لإحدى المشهورات لكي نجري عليها تجربة استخدام التطبيق. وهنا كانت المفاجأة، يا للهول. بعد بضع ثوان قام التطبيق بإرسال النتيجة كما نرى جميعا. تم تجريدها تماما من ملابسها وكأنها صورة إباحية، لا يمكنك أن تفرقها حقا عن الصورة الحقيقية. وهنا تكمن الخطورة التي قد يقع فيها أي منا، فهي لا تحتاج إلى الكثير كما رأينا ولا حتى خبرة. كل ما عليك هو إرسال صورة واضحة لوجه الشخص المطلوب، والنتيجة كما ترى. ومما يثير الانتباه والخوف فإنه حتى الحجاب الكامل الذي لا يظهر أي معالم لا يعتبر حاجزا ومانع لأن يتم استخدام هذه الصور في هذه التقنيات الخبيثة كما ترون، لذا يرجى الانتباه. وهنا إليكم أبرز النصائح لحماية صوركم من المجرمين الذين يستخدمون الذكاء الاصطناعي لابتزازكم واستغلالكم ماديا وجنسيا. قم بإضافة فلتر أو لون لصورك على مواقع التواصل الاجتماعي. فمثلا لو قمت بإضافة فلتر لصورتك أو غيرت لونها للون الزهري على سبيل المثال، فلن يستطيع أن يحولها لصورة إباحية، نظرا لأن الذكاء الاصطناعي لا يستطيع محاكاة لون الجلد المغاير للطبيعي في المرحلة الحالية لأنه غير طبيعي. كما وعليك تجنب إظهار معالم جسدك في الصور كالصدر للنساء وغيره. وأيضا يفضل أن تقلل من نشر صورك على الإنترنت أو لا تنشرها أبدا، فحذف الصور من الإنترنت بعد تنزيلها لا يحذفها نهائيا. ولكن إذا أردت أن تضع صورا فخذ وضعيات جانبية لا تظهر معالم وجهك وجسدك بشكل واضح. كما وعليك أن تنتبه لقائمة الأصدقاء الذين تقوم بإضافتهم والذين يجب أن تكون على معرفة مسبقة معهم. فوفقا للإحصاءات الأخيرة التي وصلت إليها وحدة مكافحة الجرائم الإلكترونية الخاصة بسايبر وان، فمن تاريخ 1 يناير 2023 إلى 25 من غشت 2023 كانت هناك حوالي 170 حالة ابتزاز أعمارهم ما بين 13 و18 عاما، وبين أعمار 18 إلى 40 عاما كانت 63 حالة ابتزاز، بينما من خضع للابتزاز ونفذوا طلبات المبتز حوالي 28 حالة أغلبهم من المراهقين. وأما من الكبار من خضعوا للابتزاز ونفذوا طلبات المبتز 16 حالة. فإذا وقعتم ضحية عصابات الذكاء الاصطناعي لا تخضعوا للمبتز إطلاقا، فقط ماطلوا بالوقت حتى يتم الرد عليكم من قبلنا، حتى يتم اتخاذ الإجراءات اللازمة بحقهم وإنقاذكم. ويمكنكم التواصل معنا على الأرقام التالية وإرسال رسالة على الواتساب أنا تحت الابتزاز ليتم الرد عليكم بسرعة 05 33 39 25 85، أو من خلال البريد الإلكتروني التالي info@cyber1.co. وحدة الجرائم الإلكترونية سايبر وان معكم على مدار 24 ساعة لخدمتكم وحمايتكم.